حياكم الله. اليوم راح نتعلم 6 أسرار ونصايح لكاريزما فن الرجولة، كيف تكون رجل قوي ومثالي، وكل هذه الأشياء تعلمتها من الشخصية السينمائية المشهورة جيمس بوند. حياكم الله شباب، والله مشتاق لكم بشكل خرافي، وادري انتم زعلانين مني قطعت وتاخرت 1000 سنة لما انزل فيديو، ولكن صدقوني في خطة حلوة ان شاء الله بتشوفون هاي الفيديوهات اللي تحبونها عن الكاريزما والتصوير بشكل دوري اكثر، وقررت اسوي سلسلة ثانية فيديوهات اقصر شوي مدتها 3 دقائق تقريبا، اسمها دقائق مع ناصر تون. بتكون سلسلة خفيفة مختلفة عن مواضيع متنوعة ان شاء الله تعجبكم. ما بطول عليكم، خلونا نتكلم عن فن الرجولة والكاريزما على أصولها. الرجل القوي أو الرجل المثالي، هذه هي شخصية جيمس بوند اللي صوروها في السينما على مر أكثر من 25 فيلم. صوروا لنا إياه بأنه هو الرجل المثالي اللي كل البنات تحبه، اللي يعرف كل شيء في الدنيا وما حد قده. بتقولون لي أوكي هذا فيلم سيناريو مكتوب للبطل، مستحيل احنا نكون مثله. اليوم راح اعطيكم بعض النصائح والاسرار اللي ممكن احنا نستخلصها من هذه الشخصيه الخياليه والسينمائيه ونضيفها لشخصيتنا، بحيث نطور من نفسنا ونكون رجال بمعنى الكلمه. الرجل المثالي والجذاب لازم يكون متميز في عدة مجالات وعنده معرفة في عدة أمور. لو نشوف أفلام جيمس بوند بنلاحظ أنه مثلا يتقن فن الباركور، وهو القفز من مرتفعات، ويسوي حركات خطيرة ما حد يقدر يسويها. وبنلاحظ بعد أنه يتكلم عدة لغات، يتكلم فرنسي، ألماني، غير هذا تشوفه رومانسي، يعرف يرقص مع سيدة رقصة التانجو بكل دقة وصحة. وغير هذا كله ما شاء الله معضل وجسمه ما في أحلى منه. هذا صعب يكون في الواقع، مستحيل، لأن في الفيلم ما نشوفه عمره يتدرب ولا يروح جيم ولا أي شيء. خلوني أراويكم مثلا لو الشخص يبغى يتعلم كل هذه الأشياء شو لازم يسوي. هذه مثلا طريقة تعلم فن الباركور، تقعد تنط من مساحة خفيفة متر وترجع. ولا عشان تتعلم التانجو شوفوا الملل ولا عشان تروح الجيم يبالك أيام وشهور عشان تبني جسم صعب. هذا سيناريو مكتوب، ولكن اللي أبى أوصله لكم إنه في الواقع الإنسان لازم يطور نفسه. ما أقول لك صير جيمس بوند وسوي كل هذه الأشياء الخرافية، صعب، ولكن حاول تطور معرفتك. إذا عندك وقت يسمح بعد الدوام روح الجيم. أنا عن نفسي كنت أموت وأعشق روحة الجيم، تمرنت تقريبا 2.5 سنين، ولكن للأسف بسبب ظروف صحية ما قدرت أكمل، وأتمنى يوما ما أرجع لهذا الشيء. اللغات مثلا الحمد لله العربية لغتي الأم، دارس لغة إنجليزية ممتازة وأتكلم بطلاقة. حاولت أتعلم الفرنسي، وصلت لليفل معين، ولكن للأسف ما كملت بسبب الشغل، ولكن دائما أحاول أطور من معرفتي، وهذه النصيحة اللي أبى أوصلكم إياها. الحمد لله أعرف أصور، درست هندسة كيميائية. أنا عندي إيمان بأن الرجل أو قدرة العقل البشري كبيرة جدا، يعني قارنوا العلماء العرب القدامى، الرازي، ابن الهيثم، وهذيلا كلهم تميزوا، وهذا الشيء دائما أقوله في كل فيديوهاتي، تميزوا في عدة مجالات: الفضاء، الفلك، الرياضيات، الهندسة، الفلسفة. ما حد تعلم شيء واحد وخلاص وقف وارتاح. حلو انك تطور نفسك في عدة مجالات، وبهالطريقة بتكون رجل جذاب في عيون كل الناس. الميزة الثانية من فن الرجولة انك ما تكون انسان مثير للشفقة، وما تكون لحوح تلح على الناس بسؤالك وطلباتك. مثلا عندك زميلة في العمل او خطيبتك تبى تطلع معاها، سألتها مرة قالت لك لا والله عندي شغل مشغولة، لا تتم تلح عليها في سؤال تقول له لا أرجوك اطلعي أنا متملل ما عندي شيء بضيع بدونك، حياتي بتنتهي ما أقدر أعيش. أرجوك اثقل، خلك رجل شديد، الحياة صعبة، مو بعشان واحدة تضيع حياتك. شوفوا هذا المقطع، شوفوا جيمس بوند كيف كان طالع مع واحدة وفجأة قرر إنه يبغى يعزمها حتى يتعرف عليها. شوفوا كيف لباقته وفخامته في السؤال. Tell me, Miss Strange, do you play any other games? I mean, besides chemin de fer. Golf, amongst other things. Tomorrow afternoon, then. Tomorrow? See now. And, we could have dinner afterwards, perhaps? Sounds tempting. May I, let you know in the morning? It's
Splendid. My number's on the card. سألها شو تحبين تلعبين؟ قالت هالشيء. اوكي هذا رقمي، اذا قررتي تحضرين اتصلي لي. ما قال لها والله لازم تين او ارجوك باكر الساعة 4 ها لا تنسين. اثقل يا حبيبي، انت رجال اثقل. انسوا سالفة زوجتك او خطيبتك او هالامور ايا كان. الحياة بنفسها صعبة، تحتاج الرجل القوي، الرجل الشديد اللي عنده إرادة، مستعد انه يواجه كل صعاب الحياة ويحقق اهدافه واحلامه. لازم الرجل يكون واثق من نفسه ويحب نفسه بشكل كامل، وما عنده اي مانع بانه يكون وحيد ويقعد مع نفسه في البيت مستانس، لا شيء يزعله ولا شيء يحطمه نفسيا. You guys don't give things chances. I don't know why that is. Well, that's because we know what we want. And we don't mind being alone. ومن فن الرجولة انك تكون صاحب مبادئ، ويكون عندك خطوط حمراء مستحيل تتجاوزها في حياتك، ولا تخلي اي شخص ممكن يجبرك انك تتجاوزها او تتنازل عن مبادئك. مستعد تضحي بحياتك وتموت في الدفاع عن الحقيقة وفي الدفاع عن ما تؤمن فيه. في أحد المشاهد جيمس بوند قيدوه في كرسي ويعذبونه حتى ينقلب على بلده أو الفريق السري اللي يعمل معاه، ومع هذا تم ساكت ومتحمل كل الآلام، لأنه يؤمن بأن الفريق السري اللي يشتغل معاه هو اللي يملك الحق، وأن هذيل مجرد مجرمين ومهما سووا له ما راح ينكسر أمامهم. هذا مثال سينمائي، يعني 90% منه أو أكثر مستحيل حد يقيدهم ويعذبهم ويقول لك تنازل عن مبادئك. خلوني أعطيكم أمثلة من أرض الواقع. غاندي مثلا، رجل أسطوري عاش أسطورة ومات أسطورة. ما كان إنسان قوي أو صاحب بنية، ولكن شاف الهند يعني متفرقين، والقبائل ضد بعض، المسلمين ضد الهندوس وإلى آخره، ولكن كانوا يحترمون غاندي، فقرر أنه يضرب عن الطعام، وتم فترة طويلة ما أعرف كم أسبوع ما يأكل لين ما خلاص قرب أنه يموت. قال لهم أنا ما باكل إلا لما أشوفكم تتحدون مع بعض، ولأنهم يحبون هذا الإنسان وكان رمز عندهم فعلا صالحوا، وصارت الهند بلد أقوى بسبب قوة إيمان هذا الشخص العظيم بمبادئه، وكيف ممكن يضحي في حياته كان بس عشان يثبت نقطة يؤمن فيها. دائما حارب من أجل مبادئك وأحلامك. ومقطع ثاني أحبه، العميل جيمس بوند كان في مهمة سرية هو وزميلته، وفجأة اختطفوها. عصب أول شيء على طول، وكان بياخذ غرشة شراب وبيكسرها على رأس الجنود اللي خطفوها، لكن حاصروه ومسكوه. خلاص عرف إنه ما يقدر يسوي شيء، سكت وهدى. شوف المقطع، شوفوا شو قال له بعدين. No. I'm sure the guards will amuse her. No. It's a Dom Perignon 55. It would be a pity to break it. I prefer the 53 myself. المجرم على أساس يبغى ينكت وإنه هو اللي مسيطر قال له حرام تكسر هالغرشة مصنوعة من سنة 55. جيمس بوند بكل برود ورغم انفعال الموقف قال له أنا عن نفسي أفضل شراب سنة 53. هو مو غبي تمالك أعصابه ولا كأنه شيء صاير وخلاهم يخطفون زميلته، لا، هو لازم يهدي نفسه حتى يقدر يخطط ويفكر، وفعلا بنى خطة وقدر يتسلل بعدها بكم دقيقة، وفعلا أنقذ زميلته من العمل بكل نجاح. لازم تكون عندكم هذه الصفة، تعرف متى تبين شدتك ومتى تهدى في وقت الانفعال لو صار شيء أو صارت مشكلة، حتى تقدر تفكر وتطلع حلول مناسبة مهما كانت المشكلة اللي تواجهها. الصفة الخامسة وأهم صفة، وهي الفرق بين الرجل والطفل أو الولد أو المراهق. الرجل هو الشخص المسؤول، مسؤول عن نفسه، مسؤول عن عائلته، مسؤول عن مجتمعه، ولو يقدر يكون مسؤول حتى عن العالم، يفيد الناس اللي حوله. قد المسؤولية في كل المهام وكل الصعاب وكل المشاكل اللي تواجهها في حياته. العائلة عندها مشكلة بيساعدهم، واجهته مشكلة في الشغل، في العمل، في مرض لا سمح الله، في أي شيء يقدر يكون قد المسؤولية، يقدر يمد يد العون للناس، للأصدقاء اللي حوله، لكل حد يقدر يساعده. الطفل أو الولد ما عنده أي مسؤولية، ما حد يقدر يعتمد عليه، الأم والأبو دائما هم اللي يساعدونه، يعني
لازم تكون صاحب مسؤولية. جيمس بوند طبعا عميل سري يدافع عن بلده، يحارب المجرمين، ينط فوق قطار، يضحي يعني خلاص حياته تقرب من الموت ويانا يتعرض للرصاص بشكل خرافي. طبعا ما اقول لك انت في النهايه مو جيمس بوند عشان تسوي كل هذا، ولكن اباكم تاخذون مسؤوليه في حياتكم. ما في فايده ان الانسان يكون كسول نايم طول الوقت، ما يروح الجامعه، ما يحب يدرس، يقول يا عمي الدنيا صعبه ويستسلم على كل شيء. لازم عشان تكون رجل حقيقي لازم تفهم معنى المسؤوليه. النصيحة السادسة والأخيرة أعتبرها نصيحة إضافية دائما أحب أختم فيها في أغلب فيديوهاتي: اهتموا بمظهركم الخارجي. جيمس بوند دائما نشوف البنات تحبه، زملائه في العمل يقدرونه لأنه دائما شيك وأنيق يعني ولا غلطة، سواء يلبس بدلة رسمية أو لابس لبس كاجوال طالع على البحر، في البيت دائما أعلى مراحل الأناقة. اهتموا بمظهركم، صدقني هذا الشيء بيعكس أنك رجل تهتم بنفسك وتهتم بمظهرك أمام الناس. وبهذا الشكل نكون وصلنا لختام الفيديو. أتمنى أن المعلومات عجبتكم. كل شخص يكتب لي في التعليقات شو أحلى معلومة حبها، وإذا في شيء أو معلومة إضافية عن فن الرجولة ما ذكرتها وتحسون أنها مهمة شاركوني فيها في التعليقات حتى الكل يستفيد. وإن شاء الله ترقبوا فيديوهات قادمة جديدة ومنوعة أتمنى بعد تعجبكم، وأتمنى ما تنسون تضيفوني على فيسبوك، تويتر، انستغرام وكل مواقع التواصل الاجتماعي. وإذا حبيتوا الفيديو أتمنى تشاركونه مع أصدقائكم، ولا تنسون اللايك والسبسكرايب لو حبيتوا الفيديو. تحياتي ناصر تون. You have a nasty habit of surviving. Well, you know what they say about the fittest?